في ناس كتير بتسأل نفس السؤال. أنا عندي فكرة مشروع أو عندي منتج أو حتى نفسي أعمل اسم لنفسي ككرييتور. أبدأ منين؟ والإجابة دايما اللي بيسمعوها بتكون واحدة: ابدأ ببناء براند. وده لأن البراند هو اللي بيخلي الناس تفتكرك، وهو كمان اللي بيخلي العميل يقول أنا عايز أشتري من الشخص ده تحديدا، مش من أي حد تاني حتى لو بيبيع نفس المنتج. أنا محمد نادي، وفي الفيديو ده إن شاء الله هشرح لك خطة عملية جدا خطوة بخطوة ازاي تبني براند قوي على السوشيال ميديا، من اول بقى اختيار الاسم لحد ما الناس تقول انا واثق فيك وعايز اشتري منك انت بس. اول حاجة ان شاء الله هنبدأ بيها مع بعض، يعني ايه براند؟ اول ما تسمع كلمة براند دماغك بتروح تلقائيا لنايك او ابل او كنتاكي او اي براند من البراندات المشهورة اللي كل الناس عارفينها. بس خليني اقول لك على حاجة مهمة جدا جدا: البراند مش هو اللوجو ولا الالوان ولا حتى الشعار بتاع جاست دو ات اللي عاملاه نايك. البراند ببساطة هو الانطباع اللي الناس بتاخده عنك من أول 5 ثواني، ويفضل دايما محفور في دماغهم طول الوقت. يعني مثلا لما حد يشوف بوست ليك أو فيديو أو حتى اسم صفحتك، هل بيحس إنك فاهمه أو بتكلمه هو أو بتقدم له الحاجة اللي هو محتاجها، ولا بيشوفك وبيعدي كده عادي كأنك مش موجود أو كأنه ما شافكش؟ البراند بقى هو الشخصية اللي بتبنيها حوالين نفسك أو حوالين البيزنس بتاعك. يعني مثلا لما الناس تشوف لون معين أو أسلوب معين في الكلام، تقول ده بتاع فلان لأن ده ستايله أنا عارفه، والشخص ده أنا بثق فيه جدا. يعني مثلا لو لقيت صفحة على اليوتيوب دايما بتتكلم بواقعية، بتشرح لك مثلا وليكن التسويق بلغة بسيطة ومن غير تعقيد، بعد شوية انت كل ما تشوف بوست بنفس الاسلوب هتقول ايه؟ ده اكيد مثلا محمد نادي هو اللي كاتب البوست ده، لان هو ده اسلوبه وطريقته. هي دي بقى قوة البراند. ممكن تكون انت بتبيع نفس اللي الناس بتبيعه او بتقدم حاجة نفس اللي الناس كتير غيرك بتقدمها، بس لانك بنيت شخصية مميزة وطريقة معينة في الكلام وستايل بصري معين، الناس بتفتكرك وبتحبك وبتحب تشتري منك حتى لو انت شخص واحد او حتى لو كنت لسه بتبدأ. البراند مش محتاج تمويل ضخم، هو بس محتاج انك تكون شخص حقيقي وتكون منتظم وتعرف انت بتكلم مين وبتقدم له ايه. وده اللي هنتعلمه مع بعض ان شاء الله في الفيديو ده: ازاي تبني براند من الصفر يخلي الناس تفتكرك وتثق فيك وتحب تشتري منك. طيب تعالوا بقى نروح على تاني حاجة عندنا، وهي تبدأ منين. أول خطوة فعلية بقى هي إنك تسأل نفسك هتشتغل في إيه وهتخدم مين وهتسمي البراند بتاعك إيه. خليني أقول لك على كام حاجة مهمة. أكتر غلطة الناس بتقع فيها اللي لسه طبعا بيبدأوا هي إنهم بيكونوا عايزين يبيعوا لأي حد وخلاص، وعايزين يبيعوا أي حاجة. يعني مثلا تلاقيه كاتب على مثلا على صفحته احنا بنبيع كل حاجة واسعارنا اسعار ترضي الجميع وكمان بجودة عالية جدا. طب يا عم انت كده بتكلم مين او عايز حتى تكلم مين؟ محدش بيحس ان الكلام ده موجه ليه هو اصلا. عشان كده لازم اول خطوة تعملها هي انك تختار نيتش واضح وتخاطب جمهور واضح. طيب ازاي تختار النيتش بتاعك ويكون نيتش واضح؟ اسأل نفسك كام سؤال، زي مثلا انا شغوف بايه وعندي خبرة في ايه وايه اللي الناس دايما بتسألني فيه. دول هم 3 أسئلة هيوجهوك انك تختار مجال واحد بس تبدأ فيه، مش تبدأ بأي حاجة وخلاص وتبدأ وانت مش عارف انت بتكلم مين ولا عايز تكلم مين. او حتى لو انت مش عارف تسأل نفسك ومش عارف تجاوب على الأسئلة اللي بتسألها لنفسك، خلاص اسأل السوق: ايه المنتجات او المجالات اللي عليها طلب بس ما فيهاش ناس كتير بتغطيها بشكل كويس. يعني مثلا هتلاقي مثلا وليكن حد شاطر في العناية بالبشرة فهيبدأ بنيتش اسمه وليكن مثلا بشرة دهنية، هو مختص بالبشرة الدهنية بس مش مختص بأي حاجة تاني ولا هيبيع ولا هيتكلم في أي حاجة تاني. أو مثلا حد عنده خبرة في تربية الأطفال مثلا فهيعمل براند بيتكلم الأمهات الجداد بس، مش هيكلم بقى كل الأمهات، هو مهتم بس بالأمهات الجداد. او حتى لو عندك مسوق مثلا بيشرح للناس ازاي تبيع من غير راس مال فهيبدا يشتغل على نيتش مشاريع بدون راس مال. بيحدد النيتش بتاعه والمجال بتاعه اللي هو عايز يشتغل فيه. النيتش هو المجال اللي هتبني فيه اسمك ومحدش هيعرفك بره منه الا لما تكسر الدنيا في المجال بتاعك الاول. طيب بعد ما تختار بقى النيتش هنيجي لسؤال مهم جدا جدا، وهو هتسمي البراند بتاعك ازاي؟ بص يا سيدي، ناس كتير جدا جدا بتضيع وقت كبير في اختيار الاسم، وعايز اقول لك ان في ناس كمان بيوصل بيهم الحال ان هم ممكن ما يبداوش بسبب ان هم مش عارفين يختاروا اسم مناسب. فانا جاي افاجئك واقول لك الاسم مش لازم يكون عبقري، بس لازم يكون متوفر فيه 3 حاجات. اول حاجه
هو انه يكون سهل النطق والكتابة. وده ليه؟ عشان الناس يعلق في اذهانها، او الناس دايما يفتكروك من خلال الاسم اللي انت هتقوله. طيب وتاني حاجة، ما تسجلش قبل كده. يعني ايه ما تسجلش قبل كده؟ ده عشان تعرف تختار ليه اسم دومين معين او اسم موقع، والبراند بتاعك لما يكبر ان شاء الله تلاقي اسم دومين ما يكونش محجوز وتروح تشتريه بالغالي. طيب وتالت حاجة، يكون في لمحة من المجال بتاعك، ده طبعا لو أمكن. يعني مثلا لو عايز تختار اسم لبراند لمنتجات تجميل مثلا هتسميه وليكن مثلا جمالك الطبيعي. ده اسم عندك سهل ومباشر وفي لمحة من المجال اللي انت عايز تبدأ فيه اللي هو منتجات التجميل. او مثلا لو هتشتغل بشخصيتك وهتعمل براند لنفسك، استخدم اسمك عادي زي ما انا عامل كده ومسمي القناة باسم محمد نادي باسمك الشخصي، والناس بعد كده هتعرفك بيه من خلال ان انت بتقدم لهم حاجة مفيدة. واهم حاجه خليك عارف دايما ومتاكد ان الناس مش هتحبك عشان اسم البراند بتاعك، هو بس الاسم الكويس اللي انت هتختاره بيساعدهم يفتكروك بسهوله مش اكتر. لكن المهم قوي اللي عايز اقول لك وعايزك تفتكره دايما في المرحله دي هو انك مش لازم تنتظر الكمال في اختيار الاسم بتاعك، المهم هو انك تبدا وتتحرك، لان البراند الحقيقي بيتبني مع الوقت مش في يوم وليله. بالعكس ده بياخد منك وقت كبير جدا جدا ومجهود كبير جدا جدا عشان الناس تعرفك وتبني براند حقيقي يتحفر جوه دماغهم ويفضلوا دايما فاكرينك وفاكرين اسمك. طيب تعالوا بقى نروح لتالت حاجة، وهي الهوية البصرية. لو النيتش هو المجال اللي هتشتغل فيه والاسم هو العنوان بتاعك، فالهوية البصرية هي الوش اللي الناس هتشوفك بيه أول ما يفتحوا صفحتك. يعني إيه الكلام ده؟ تعال أقول لك. يعني مثلا اللي عايز أقوله لك إن الألوان والخطوط والصور وحتى طريقة تنسيق البوست بتاعك كل ده بيولد إحساس عند الناس عنك وعن البراند بتاعك. يعني مثلا تخيل معايا كده انك دخلت او شفت براند كله الوان وردي ولون فاتح وبيتكلم بلطف كده وصوره كلها بناتي وحاجه طبعا لطيفه، انت هنا على طول دماغك هتقول ايه؟ دماغك هتقول طبعا ان ده براند للبنات او للعنايه بالبشره او حاجه خاصه بالحاجات اللي هي ملابس البنات او الحاجه اللي هي الخاصه بالبنات. طيب لو عندك مثلا براند تاني كله بقى اسود وابيض وصور قويه جدا جدا وفونتات عريضه، دماغك طبعا هتفكر على طول وتقول ده براند جاد واحترافي وممكن يكون مثلا في مجال البيزنس او الفاشون اللي هو الحاجات الفخمه. وده ليه بقى؟ ده لان اللي خلى دماغك تفكر كده هو التفكير بمجرد وصف البراند. يعني ايه التفكير بمجرد وصف البراند؟ يعني من غير ما يكتبوا كلمه انت حسيت بالبراند، لان زي ما قلنا الالوان والخطوط والصور بيولدوا عندك احساس بنوع البراند اللي انت عايز تقدمه للناس. طيب ايه هي بقى خطوات اختيار الهويه البصريه؟ تعال اقول لك. اول حاجه عندك هي انك لازم تختار الوان البراند. يعني ايه؟ يعني لازم تخليها لونين او ثلاث الوان بالكتير، ما تزودش عن كده، ويكون لون اساسي ولونين ثانويين ولون كمان ممكن للتاكيد. يعني مثلا لو هتختار ازرق اساسي تخلي معاه مثلا وليكن ابيض واصفر. طيب تاني حاجه وهي انك تختار الفونت اللي هي الخطوط. هتعمل عنوان بخط واضح ومميز، وبعد كده هتكتب نص بخط بسيط يكون سهل ان اي حد يعرف يقراه. وحاول دايما تستخدم نفس الخطوط في كل تصميماتك عشان الناس بعد كده تربط الخط او الفونت اللي انت هتختاره بالتصميم بتاعك، ما تفضلش بقى تغير كل شويه في التصميم بخط مختلف عشان الناس تعرف تميزك. اول ما يشوفوا الخط بيرتبط في دماغهم باسمك واسم البراند بتاعك ويقولوا اه الخط ده بتاع فلان. طيب وتالت حاجه وهي الصور والفيديوهات. خلي كل الصور بنفس التون سواء كان مثلا فاتح او كان حتى غامق، ودايما استخدم فلتر ثابت لو بتصور مثلا بالموبايل، وخلي الفيديوهات دايما بنفس جودة الإضاءة تقريبا في كل مرة، ما تحاولش تغير كل مرة. وعايز أقول لك على نصيحة مهمة جدا، الهوية البصرية مش بس شكل، دي أداة بتقول للناس أنا مين وبشتغل على إيه وأنت ليه لازم تفتكرني. وأهم حاجة إنك تعرف تحافظ على الهوية بتاعتك دي. يعني لو النهارده مثلا لونك ازرق وبكره لونك احمر وبعده اخضر، الناس هتتلخبط ومش هتفتكرك ومش هتميزك ومش هتبقى عارفه هو ده انت ولا مش انت. الثبات هو اللي بيبني البراند مش التغيير المستمر اللي كل شويه بتعمله. طيب رابع حاجه عندنا وهي تواجدك على السوشيال ميديا. لو انت مش موجود على السوشيال ميديا يبقى تقريبا انت مش موجود اصلا في السوق. وده مش عشان كل الناس بس تعمل لك لايكات وكومنتات، لكن عشان الناس دلوقتي اول ما بتسمع عنك او عن المنتج او البراند بتاعك اول حاجه بيعملوها ايه؟ هي ان هم بيروحوا يدوروا عليك اونلاين. لو ما لقوش ليك وجود الناس بتقول طب هو مين ده؟ ما يمكن شخص مش موثوق فيه. لكن لو لقيتك ولقيت صفحتك بس مثلا صفحتك مهجوره من سنتين مثلا ولا حاجه، هتبقى نفس النتيجه تقريبا، الناس برضو مش هتثق فيك ولا في البراند بتاعك. عشان كده وجودك اونلاين لازم يكون مستمر ومنتظم. طيب تختار منصاتك اللي هتظهر عليها ازاي؟
انت مش لازم تكون موجود في كل حتة وفي كل المنصات في نفس الوقت. ركز الاول على منصة او منصتين بالكتير قوي اللي هي تناسب جمهورك. يعني مثلا لو جمهورك شباب من 18 ل 30 سنة، ركز على انستجرام وتيك توك. طب ولو جمهورك بيدور على معلومات وخدمات، يبقى ركز على فيسبوك ويوتيوب. ولو انت بتخاطب ناس محترفين وبزنس، يبقى انت محتاج انك تركز على لينكد ان ويوتيوب ممكن برضه. وبعد ما تثبت نفسك على المنصتين دول، تقدر بعد كده تتوسع في باقي المنصات. طيب تعالوا بقى نروح للنقطة الأهم اللي بعد كده، إزاي تحافظ على تواجدك على المنصات ديت. أول حاجة لازم تعملها هي إنك تعمل جدول نشر ثابت على الأقل 3 أو 4 مرات في الأسبوع، ده في البداية. ومش لازم يكون محتوى ضخم، المهم إن الناس تشوفك باستمرار. طيب تاني حاجة، اعمل محتوى متنوع. يعني مثلا فيديوهات تعليمية، توضيحية، بوستات فيها قصص، تجارب شخصية، حاجات من اللي الناس بتحبها، صور، ريلزات فيها لمسة فكاهية مثلا أو دمك خفيف كده أو حاجات بسيطة للناس، وكمان أسئلة واستطلاعات عشان تشارك الجمهور وعشان تخليه يتفاعل معاك. طيب وتالت حاجة لازم تهتم بيها هي التفاعل مع الناس. يعني مثلا رد على الكومنتات والرسائل، وشارك مثلا محتوى المتابعين لو استخدموا منتجك، واسأل أسئلة، وحفز دايما الناس على ان هم يتناقشوا معاك. السر هنا هو ان الناس مش هتفتكرك عشان لو عندك مثلا صفحة حلوة، الناس هتفتكرك عشان انت دايما بتظهر لهم وبتشاركهم حاجات مفيدة او حاجات ممتعة هم بيحبوها. التواجد على السوشيال ميديا زي الزرع بالظبط، لو سقيته كل يوم حتى لو بنقطة صغيرة هيكبر معاك وهتشوف نتيجة. لكن لو افتكرت تسقيه مثلا مرة كل شهر أو شهرين، أكيد طبعا هيدبل ويموت. طيب تعالوا بقى نروح لآخر نقطة، وهي الأخطاء اللي بتبوظ أي براند. انت ممكن تكون ماشي صح جدا جدا في اختيار النيتش والاسم والهوية البصرية وحتى موجود على السوشيال ميديا، لكن شوية اخطاء صغيرة جدا جدا ممكن تهد كل اللي انت بنيته. اول حاجة عندك وهي التقليد الاعمى. لو كل محتواك او اسلوبك شبه براند تاني وبتقلده بنسبة 100%، الناس هتروح للاصلي مش هتروح للنسخة المتقلدة. هتروح لك انت ليه ما يروحوا للاصلي؟ خد منهم افكار مفيش مشكلة وطور فيها من غير ما تنسخ، لكن لازم تضيف شخصيتك ولمستك الخاصة اللي الناس هتفتكرك بيها وتحبك عشانها. تاني حاجة وهي التغيير المستمر للهوية. زي ما قلنا قبل كده، لو خليت مثلا يوم ألوانك أزرق والأسبوع اللي بعده أخضر، وبعد شهر مثلا تيجي تقول طب ما يلا بينا نجرب الأحمر، الناس مش هتعرفك ومش هتفتكرك. هتفتكرك إزاي وأنت كل شوية بتغير من شكلك ومن ألوانك؟ لازم تبقى عارف إن الثبات في الهوية البصرية هو اللي بيزرع الثقة بينك وبين العميل بتاعك. طيب وتالت حاجة، النشر العشوائي. لو انت بتنشر مرة كل يومين وبعدين تختفي اسبوعين وبعدين تنزل 10 بوستات في يوم وبعدين تختفي ومحدش يشوفك لمدة شهر، انت كده بتقول للناس انك مش منظم ومش منتظم، والناس هنا مش هتهتم بيك ولا هتفتكرك ولا هتثق حتى في المحتوى اللي انت بتقدمه. لازم يبقى عندك جدول نشر ثابت، اهم من الكمية انك تقدم لهم كمية كبيرة في يوم واحد، لكن خليك دايما مستمر. طيب ورابع حاجة وهي التجاهل التام للجمهور. في ناس بتفكر ان البراند بتاعهم هو ان انا اتكلم وانتوا تسمعوني. اكيد طبعا لا، مفيش براند كده. البراند القوي هو اللي بيبني علاقة مع الناس ومع العملاء. لازم ترد على التعليقات واسئلة الناس وتشاركهم في قراراتك. الناس بتحب اللي يسمعها مش عايزة تسمع هي. حاول انك تسمع اكتر ما تتكلم. طيب خامس نقطة وهي محاولة ارضاء كل الناس. تأكد انك لو بتحاول تكلم كل الناس وبتحاول ترضي كل الناس، عمرك ما هتكسب قلب اي حد. لازم تختار جمهورك بعناية وتركز عليه حتى لو ده معناه انك مش متاح للجميع. طيب وسادس حاجة وهي البيع المباشر طول الوقت. لو كل بوست هدفه انك بتقول للناس تعالوا اشتروا مني، الناس هتحس انك بتضغط عليهم او عايز تنصب عليهم وبتستغلهم. لازم تخلي عندك دايما جزء مفيد بتفيد ليه الناس، بتقدم قيمة وبتشارك معلومة. احكي مثلا قصة، خلي البيع يجي بشكل طبيعي مش من خلال الضغط على العميل. الخلاصة اللي عايز اوصلها لك في الاخر، البراند القوي بيتبني على الاستمرارية والوضوح والتواصل الحقيقي مع العميل. اي حاجة بتهز التلاتة دول هتضعفك مهما كنت شاطر. بص يا بطل، البراند مش حاجة بتتبني في يوم ولا في اسبوع ولا حتى في شهر. البراند هو رحلة بيكون فيها شغل وفيها تجارب وفيها اخطاء هنتعلم منها طول ما احنا شغالين وماشيين في المشوار بتاعنا. اهم حاجة هي انك تبدأ حتى لو انت مش كامل، حتى لو لسه مش عارف كل التفاصيل عن الحاجة اللي انت بتقدمها. كل يوم هتتعلم حاجة جديدة، وكل خطوة هتقربك اكتر من حلمك ومن البراند بتاعك ومن بناء البراند بتاعك. افتكر دايما، الناس ما بتشتريش المنتج، الناس بتشتريك انت، طريقتك واسلوبك، احساسهم معاك بالامان. فاختار انك تكون براند حقيقي ومستمر وواعي هو بيتكلم مين. يا ريت لو الفيديو ده فادك شاركه وخليه يوصل لكل الناس، وابدأ من النهاردة في بناء البراند بتاعك، لأن العالم مش هيعرفك إلا لو أنت قررت تخليه فعلا يعرفك. ما تنساش بقى تعمل لايك للفيديو ده
وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. أشوفكم إن شاء الله في الدرس اللي جاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.